عليكم اعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله نشوفوا لي زيكواسيون دوزيام دوغري. لي زيكواسيون دوزيام دوغري. هنا في لي زيكواسيون دوزيام دوغري كاين بلوزيور تيب، خاصك تعرف كيفاش تتعامل معاهم. صافي. دونك في الحالات كاملين غيكون عندنا واحد الأ ديفيرون دو زيرو في كاع لي كا اللي غنكتب هنايا. تري بيان. دونك غنبداو بأول حاجة بواحد تيب 1، نسميو تيب 1. ليكواسيون غتكون على هاد الشكل، مثلا أ إكس أو كاري بلوس بي إكس بلوس سي إيكالا زيرو. هنا تنلاحظو أن عندنا الأ كاين البي وكاين سي، كاين الأ ديفيرون دو زيرو، هنا كاين البي حتى إكس وهنا كاين واحد العدد، يعني على هاد الشكل هذا. كيفاش دير التعامل مع هذا؟ باش تحسب دلتا اللي هي بي كاري موان 4 أ سي. من بعد غتشوف لو سين ديالها على حسب لو سين، إذا كانت بوزيتيف أولا إيكال أ زيرو أولا راها نيجاتيف. نتا غتحسب هادي وغتشوف اش من سين هي. إلا كنتي هنا شنو غدير؟ هاد السوليسيون تكون حافظو، من بعد تبقى ترومبلاسي موان لا راسين دو دلتا سور 2 أ. هنا x2 est égal moins b plus la racine de delta sur 2a. غتكتب هادي فاش تسالي كتب الاس. واش هي الاس؟ هي السوليسيون الاول اللي هو x1 حط لا فالور ديالو هنا، والسوليسيون الثانيه هي x2 حط لا فالور ديالها هنا. تري بيان. الوقت اللي تكون عندك الدلتا ايكال زيرو تيكون عندك سوليسيون واحد هو x0 اللي هو موان b سور 2a. اللي تنسى على هادي رجع هنا عوض دلتا بزيرو تخرج لك موان b سور 2a في الحاله اللي بغيتي. بحال هذيك لي غاسين او لي سوليسيون تيولي واحد، تيولي دو بالغاسين. دونك اس هنا تساوي لنا هي ديك اكس زيرو اللي لقيتي القيمه ديالو حطها هنا. تري بيان. هنا اللي كانت دلتا نيجاتيف تكتب ليه با دو سوليسيون، يعني ما كاينش حل. دونك الاس ديالنا ايكالا لونسومبل فيد. مزيان. هنا كاين تيب 2. بالنسبه لنا تيب 2 الحاله اللي غادي تكون عندنا ليكواسيون على هاد الشكل، مثلا عندك ا اكس كاري بلوس بي اكس ايكالا زيرو. حتى راه دوزيام ايكواسيون دوزيام دوغري. هنا كيفاش تتعامل مع هاد لي زيكواسيون؟ بحال عندك عدد في اكس زائد عدد في اكس. هنا ما تمشيش تحسب الدلتا، كاين اللي تيقول راه سي تساوي زيرو تيعاود يحسب الدلتا باش ما تمحنش. هنا لاستيوس واش هي؟ هنا كاين واحد لاستيوس. هنا غدير هاد لاستيوس هادي، غدير تفاكتوريزي بار اكس. مزيان. هذه اللي بالاحمر ما تبقاش تكتبها ليه في الورقه ديال التحضير، فهمتي باش تعقل. هنا غتجي هذا جبت الخدمه غدير اكس فاكتور، غيبقى لك هنا ا اكس زائد بي ايكال زيرو. لو فاكتور كومون هو اكس، فاكتوريزي بي غتشوف لك هنا اكس، عندنا اكس او كاري اكس فوا اكس، وهنا تبقى لك بي. تري بيان. هذا تيتسمى برودوي نول في المات. الا كانوا جوج الحوايج مجازيه تيساويو صفر، تيعني يا اما اكس يساوي زيرو او ا اكس زائد بي تساوي زيرو. هذه راه سالينا معاها، نبداو نكتبوها. و ا اكس شنو تساوي لنا هنا؟ بحال شي ايكواسيون هي موان بي، غنشتغل ندير هنا. تري بيان. دونك هنا نعاود نكتب هذه اكس ايكال زيرو و اكس شنو تساوي لنا هنا؟ موان بي سور ا. دونك اس ديالنا في هذه الحاله هذه هي الزيرو اللي كاين هنا، وهاد السوليسيون هذا موان بي سور ا. هذا يكون عندك انت عدد، يعني ديك البي والأ غتكون حاسبهم ديجا، عاطينهم ليك ديجا في لي دوني، غتحسبهم وتعطينا فالور اكزاكت. غنمشيو نسكرينو هادي. هذا دابا درنا تيب 1 و تيب 2. دابا غندوزو لتيب 3. دونك هنا نديرو تيب 3. تيب 3 هو الشكل اللي يكون عندنا هذا الشكل ا اكس كاري زائد واحد العدد سي اولا ناقص، المهم زائد سي. السي ما عارفينش القيمه ديالو، يقدر يكون سالب يقدر يكون موجب. هنا لاستيوس واش هي؟ لاستيوس هي تقلب على اكس او كاري، تروفي اكس كاري اون فونكسيون ديال شي حاجه ما عارفينهاش، غنشوف. دونك نجيو لهنا ا اكس كاري غنديرو ايكال، غنديو هاد السي لهاد الشيء عطينا هي موان سي. دونك اكس كاري غتساوي لنا موان سي سور ا. هنا كاين دو كا، يا اما غتكون هاد موان سي سور ا راها بوزيتيف، اولا هاد موان سي سور ا غتكون نيجاتيف. الوقت اللي تكون عندنا نيجاتيف غنشوف شي حاجه او كاري يمكن لها تكون نيجاتيف، لا ما يمكنش شي حاجه او كاري
تكون نيجاتيف، حيت شي حاجه في نفسها الا كان عدد موجب في عدد موجب يعطينا موجب، ولا كان عدد سالب في نفسه يكون حتى هو سالب يعطينا عدد موجب. ديما عندي اكس كاري توجور بوزيتيف. دونك هنا با سوليسيون، ميمكنش تكون نيجاتيف، با سوليسيون. في الحاله هذه غيكون اس ايكال لونسومبل فيد. مزيان. في الحاله الثانيه هنا كاين واحد اللقطه، الوقت اللي يكون عندك اكس كاري تساوي ان نومبر بوزيتيف ديريكتومون تجي هنا تدير اكس ايكال موان لا راسين دو موان سي سور ا. كاين اللي غايقول لي استاذ كاين واحد الناقص هنا وسط لا راسين. انا نقول لك لا، حيت انا تساوي ا ما عارفش القيم ديالو، باقي ما عوضتهمش، هما راه يكونوا اعداد. دونك هذا كامل راه عارف وين يخرج بوزيتيف. يقدر يكون هاد السي نيجاتيف، يقدر يكون ان نيجاتيف، نيجاتيف مع نيجاتيف مع بوزيتيف. و اكس est égal la racine de moins c sur a. مزيان. سالينا غادي تكون داكشي حاسبو، غتجي تحط هنا السوليسيون ديالك موان لا راسين ديال موان سي سور ا الاعداد، وهنا موان سي سور ا عندنا لا راسين. دونك هذا هو السوليسيون. هنا با سوليسيون. بقات لنا حاله وحده هي الوقت. دابا في الحاله الاولى راه كتبناهم كاملين حاضرين، انا قلت لكم ا توجور ديفيرون دو زيرو في لي كات كاملين. هاهي ا ديفيرون دو زيرو. الحاله الاولى كانت عندنا ا و بي و سي. الحاله الثانيه كانت سي ما كايناش، بحال راه غني تيبان لك ا اكس كاري عدد في اكس كاري زائد عدد في اكس. الحاله الثالثه هي فاش يبان لك ا اكس كاري زائد عدد او ناقص عدد. فهمتوني؟ الحاله اللي من موراها ساهله ما فيها والو، تيب 4. هذا اللي كان عندنا هاد الشكل هي ا اكس كاري تساوي 0. كيفاش غندير نتعامل معاه بالزربه بلا ما نضيع الوقت؟ غادي دير هنايا قضيه عندك ساهله. الا كان عدد تيخالف صفر في اكس او كاري اللي هو مجهول غيساوي صفر، شكون اللي يساوي صفر؟ هذا خصو يكون هو المجهول. اما هذا راه ميمكنش ليه يساوي زيرو باش انيمي هذا. هذيك اللقطه اللي ضربنا كلشي بالزيرو باش عطينا زيرو هي اللقطه هذه. دونك هنا اكس كاري غيساوي ليا صفر، ولا كان اكس او كاري ايكال زيرو اكس غيساوي لينا زيرو، بحال درتي لا راسين دو زيرو. فهمتي؟ اكس ايكال لا راسين دو زيرو هي زيرو. دونك ها هي السوليسيون ديالنا تكتبها اس ايكال زيرو في الحاله ديما. كيفاش استاذ نعرف اش من تيب غادي نخدمو؟ دابا سمينو عندكم مزيان. غندير واحد ليكزامبل ساهل القضيه عندك. اكزامبل هنا ليكزامبل الاول. السؤال هو ريزودر لي زيكواسيون. هنا نديرو ليكواسيون الاولانيه على هذا الشكل. مثلا غنجي نكتب لكم ريزولتا ليكواسيون الاولى، مثلا اكس او كاري بلس 5 اكس بلس 4 ايكالا 0. نخدمو هادي. كي تلاحظوا هنا الا هو 1، البي هو 5 والسي هو 4. دونك في راسي غنقول اشنو التيب. غادي تجي تكتبها هنا التيب الاول ساهل، هذا تيب 1. بلا ما تكتبها لي في ورقه التحرير دابا ما عرفتش نشرح لكم. سير شوف التيب 1. غتكتب هنا شحال القيمه ديالها هي 1، البي شحال القيمه ديالها هي 5، والسي القيمه ديالها هي 4. غتجي تحط لا فورمول ديال الدلتا اللي هي بي كاري موان 4 ا سي. دونك دلتا ايت ايكال ان نومبلاسيو 5 لو تو او كاري. ديما بقى دير لي بارونتيز الا كانت نيجاتيف ما يبقاش مشكل. موان 4 فوا 1 فوا 4. دونك دلتا ديالي 5 او كاري 25 موان 4 فوا 1 فوا 4 هي 16. دونك دلتا ديالي هي 9. دونك راه بوزيتيف، يعني حنا راه في الحاله الاولى ديال ديك الدلتا. دونك اكس 1 واش غيساوي؟ موان بي موان لا راسين دو دلتا على 2 اللي تساوي ليا موان 5. هادي نقلب على 20 هو موان لا راسين دو 9 سور 2 فوا 1. دقه دقه وحده وحده. لا راسين دو 9 هي 3، حيت 9 شي حاجه اخرى تعطينا 9 هي 3. هي موان 5 موان 3 على 2. موان 5 موان 3 هي موان 8. نكتبها على 2 اللي هي موان 4. السوليسيون الاول. السوليسيون الثاني هو موان بي. هنا قلب هادي لوسين بلس لا راسين دو دلتا ايكال هي موان 5 بلس لا راسين دو 9 على 2 فوا 1 ايكال هي موان 5 بلس 3 سور 2 اللي هي موان 2 سور 2 ايكال موان 5. ساليت القضيه عندي دابا باينه. غنسالي نكتب له اس ايكال السوليسيون الاول هو موان 4 والسوليسيون الثاني هو موان 5. دونك تخيل
pas de problème ici. انا جاي ندير واحد السيرو دونك مزيان. هذا الشيء تاعي هذا مزيان. دونك نسمع هذا الشيء هنا. نديرو ليكزومبل الثاني. دابا نحاول كل حاجه نعطيكم التيب ديالها. مثلا ليكزومبل الثاني résoudre l'équation suivante. Par exemple, entre 2x carré plus ولا موان باش تجي مزيانه موان 4x ايكال 0. هنا واش هي يلاه اش من تيب بعدا الأ عندنا هو جوج والبي هو ناقص 4. ما كاينش داك العدد اللي تيكون بوحدو سي. دونك اش من تيب سي قلب في داك الريزومي اللي سكرينيتي غتلقاه هو التيب 2. هادي ما تبقاش ديرها غادي تجي غتفاكتوريزي. هادي هي لاستوس تفاكتوريزي باكس بلا ما تعدل براسك تقلب على شي فاكتور اخر. اكس كاين هنا وين ناقص راهو ا تساوي 0. برودوي تساوي 0 يعني ان x ايكال 0 و 2x موان 4 ايكال 0. دونك x ايكال 0 و هذه باقا فيها شويه خدمه هي 2x تساوي 4. دونك x ايكال 0 و x ايكال 4 سور 2 اللي هي 2. وتكتب في الاخر الاس ديالك واش هي الاس. اس في الحاله هي دونك السوليسيون الاول هو 0 والسوليسيون الثاني كتبوها بالحمر السوليسيون الثاني هي 2 صافي. دونك هاد التيب هذا خدنا فيه التيب 2 تري بيان. نديرو ليكزومبل 3. ليكزومبل 3 نكتبو واحد ليكواسيون مثلا 3x او كاري موان 9 ايكال 0. كندير نتعامل مع هادي هنا خصك هنا اش من تيب هذا تيب 3. لاحظتو ما كايناش البي تساوي 0 ولا ان ولا داك الاكس بحال بي تساوي 0. كاينه ا كاينه سي. دونك هنا كندير نتعامل معاه غدير 3 اكس كاري شد العدد تجيبو لنا. الا قلبتيه من مور تساوي تيتقلب لو سين ديالو يولي 9 ومن لو برودوي اللي تندوزو لا ديفيزيون. دونك هي 9 سور 3. دونك اكس كاري ايكال 3. الوقت اللي يكون عندك هذا البوزيتيف ساهله القضيه عندك غدير اكس ايكال موان لا راسين دو 3 و x est égal la racine de 3. La racine de 3 ميمكنليش نحسبها عطيني فيها الفاصله حيت 3 ماشي كاري بارفي. تكتب كايناش شي حاجه او كاري تعطينا 3. مثلا بقات عندك راسين دو 4 تكتب 2 راسين دو 9 3 راسين دو 6 تكتب 4 وانت غادي. دونك هنا الاس ديالي هي موان لا راسين دو 3 وهنا لا راسين دو 3. سي بيان. حيدو هادي نديرو ليكزومبل 4. ليكزومبل 4 نديرو مثلا 2x او كاري زائد 4 تساوي 0. دونك هنا لاحظتوا شكون اللي ما كاينش البي حيت الاكس ما تيبانش لنا البي تساوي 0. دونك كاينه ا وكاينه سي. اش من تيب الثالث ها غتقلب على اكس او كاري. دونك 2x كاري ايكال موان 4. جبنا هادي لهنا تيتقلب الاشاره ديالها. دونك اكس كاري واش تساوي هي موان 4 سور 2 من برودوي لا ديفيزيون. دونك اكس كاري ايكال موان 2. مزيان. هاد موان 2 راها سالبه. دونك اكس او كاري تساوي سالب. مزيانه ليا ميمكنش. دونك اس ايكال لونسومبل فيد سالبه. دونك ندوزو ليكزومبل اللي وراه. ليكزومبل 5. ليكزومبل 5 باغ اكزومبل عطاني شي ايكواسيون على هاد الشكل قال لي شوف 3 اكس كاري تساوي 0. كندير نتعامل مع هادي ندير تيب 4 حيت عندنا ا بوحدها ما كاينش البي وما كاينش سي. ها هي هذا تيب 4. الا عرفتي تتصرف بهادو ما عمرك تلقى مشكل في ليكواسيون دوزيام دوغري. دونك هنا 3 فوا اكس كاري ايكال 0 هاد اكس كاري لا يساوي 0 حيت هذا عندنا معلوم تيخالف 0. دونك اكس ايكال 0 سالينا اس ديالنا هي 0. دونك مزيان. نمشيو شي اكزومبل واحد اخر. ليكزومبل 6. انت حبيت الفيديو تسمع ليه مع راسك فهمتي تفهم مزيان عاد دوز اكس كاري بلس اكس بلس 1 ايكال 0. هنا لاحظتوا كاين اكس كاري كاين اكس كاين العدد يعني كاينه ا كاينه البي وكاينه سي. نكتبوا عندي هنا ا ايكال 1 بي ايكال 1 سي ايكال 1 كلهم واحد ها واحد ها واحد. مزيان. اش من تيب هذا التيب 1 زيد. علاش تيب 1 حيت كلشي حاضر. تري بيان. غادي تمشي تحسب اش غتحسب الدلتا اللي شنو بي كاري موان 4 ا سي اللي شنو هي 1 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 1 كل حاجه عوضتها في بلاصتها اللي هي شنو اللي هي 1
موان 4 اللي هي شنو؟ ناقص 3 مخيره راها سالبه دونك با دو سوليسيون دونك اس est égal à l'ensemble vide كاينش سوليسيون كاينش حل هذه مجموعه فارغه تتسمى بالعربيه دونك مزيان نحيدو هادشي نديرو ليكزومبل 7 ليكزومبل 7 مثلا عطانا واحد x au carré moins 4x plus 4 égale 0 إلا لاحظتو هنا كاين ا كاين بي كاين سي دونك اش من تيب تري بيان معلم اللي قال مزيان دونك هنا غادي نشوفو واش هو الأ تلاحظو هو العدد اللي كاين هنا هو 1 البي هو ناقص 4 والسي إيكالا 4 غادي نمشيو نحسبو اش الدلتا ديالنا هو بي كاري موان 4 ا سي اللي هو ندير بارونتيز هادي عندنا فيها موان 4 غنكتبها هنا لو تو او كاري موان 4 فوا 1 فوا 4 اللي هي موان 4 او كاري الاو كاري تطير ناقص و 4 او كاري هي سالب 4 فوا 1 فوا 4 هي موان سالب اللي هي شحال؟ صفر الوقت اللي تكون عندنا الدلتا نيو تيكون عندنا سوليسيون واحد اللي هو اكس صفر اللي هو موان بي سور 2 غنكون حافظو اللي هو شنو؟ موان وشنو عندنا هنا؟ موان 4 اللي بحال هكا انت اللي هي شنو؟ سور 2 فوا 1 حيت الأ هو واحد موان 4 هي 4 على جوج اللي هي شحال؟ 4 على جوج هي جوج حينا السوليسيون الاس ديالنا هو جوج الامور ديالنا مضبوطه عاود هادشي مزيان شوف لي زيكزومبل في كتوبه المهم هو تعرف هاد لي تيب كيفاش دايرين تفصلهم في راسك تكونوا مفصلين 4 ديال لي تيب تعرفهم ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي كاينه ا اكس كاري بلس بي اكس كاينه ا اكس كاري بلس سي وكاينه ا اكس كاري كاع لي تيب ديال لي زيكواسيون دوزيام دوغري هما هادو اللي كاينين ما عمرك كتعاود توحل فيهم ما تلقاش دي بروبليم دونك تيق في راسك خدم التمارين يكون الخير تهلاو